بلش العبسي على كيفك عيني المرايل اخذتها وياك. ابو يحيى الذهب نورتنا اليوم، غالي وغالي. ابو مصطفى حبيبي الغالي، اي على مود شو اسمه السلة اخذتها وياك، ربطوها الجماعة وان شاء الله متوجهين. هسه احنا بسوق الشيوخ. سيد مولاي الغالي العمدة يسلم عليك، العمدة صديقك. هاي فاتت العمدة طلع، مو على اساس يجي ويانا؟ دقينا عليه ما شاء الله. هاي هي بعد. يلا اخوي، لا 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 خليه ربطه، خليه كمل. يلا من الدبة جزء، عوفه يا اخوي عادي. لا خليه ربطه. هذا الحبل والله هذا الحبل فادانه، والله فادانه. غير خير. عاش ايدك على هذا الحبل. الله هذا لو تربط به جاموس ما يشترك. تربط به واثق هذا. هذا الصبح لقيت نور قاطعه. صدق يعني هذا صدق، يعني تربط به القرقور هذا؟ حتى ما في شركة حبل القرقور. ادري جبته المن انت ايش قل لي؟ حتى الرمش ما يشترك.